سوا رح نقوم بزيارة لقرية بدر حسون البيئية بمتحف خان الصابون لنعمل هالمشوار ونتعرف أكثر على شو بتتضمن هالقرية وشو عندهم إيفنت ناطرنا نهار السبت القادم. تابعونا بلقائنا مع المستشارة الإعلامية لقرية بدر حسون البيئية هنادي حجازي. هنادي صباح الخير. صباح الورد. أهلا وسهلا فيك. وصباحكم عطر المحبة. وأنا بدي أعيدكم بمناسبة الأعياد المجيدة، عيد الميلاد وراس السنة، وإن شاء الله تكون هالسنة حملة سلال محبة وسلام علينا وعليكم إن شاء الله يا رب. عم تحكيني هيك بنفحة شاعرية صباح العطر وعطر الورد، ومتأثرة كتير بقرية بدر حسون البيئية أو بكتابتك الشعرية نادي؟ ما هو بالنهاية الشعر بنستوحيه من الطبيعة ومن معطيات الطبيعة، فطبيعي يعني إنه يكون في بدأنا هيك نشتم رائحة عطر الشعر وعطر قرية بدر حسون. خبرينا شوي عن هالقرية، وين بتوقع جغرافيا، لنحكي عن الأنشطة اللي بتقوموا فيها. قرية بدر حسون هي براس مسقى كورة بشمال لبنان. هي أول قرية نموذجية بناها السيد بدر حسون لحتى ينمي هذا الاقتصاد الصناعي البيئي والسياحي كمان، لأنه يعني هي كرسالة عطرة من شمال لبنان رح نوديها ونحملها معنا بكل منتجاتنا لكل العالم. نعم. على كل حال منكم بعاد عنا، تابعنا كمان أغلى لوح صابون يمكن مذهب، كان صابوني هو في إنجازين كانوا مهمين خلال هالكم سنة. هو دخول كتاب جينيس لأغلى صابونة بالعالم مصنعة من بودرة الذهب والألماس. نعم. وطبعا الزيوت العطرية دخلت بكتاب جينيس. وعندنا كمان أكبر شجرة ميلاد مصنعة من الصابون وزهر الليمون. حكينا عنها السنة الماضية مع سيد صحيح. بدر حسون شخصيا. صحيح. خلينا أحكي عن نشاط نهار الأحد، نهار السبت عفوا، بمثابة يوم سياحي بامتياز وبرعاية وزير البيئة. وزير السياحة. أنا عندي المعلومة وزير البيئة، بعتذر. ما بأسف. برعاية وزير السياحة، وضروري يكون وزير البيئة ليشهد على الأعمال البيئية اللي بتنشط السياحة كمان، لأن كلهم بيكملوا بعضهم. أكيد. هو هذا النشاط رح يكون برعاية وحضور معالي وزير السياحة أواديس كدنيان. رح هو احتفاء بإدراج قرية بدر حسون على قائمة المعالم السياحية الأولى من القائمة الأولى بالشرق الأوسط. نعم. وبلبنان، وطبعا اللي دخلها بالبيئة. هو عرس سياحي سميناه لأنه بيستاهل ينعطى حقه، ورح يكون عم نحتفل فيه نحن وأهم الوزارات كمان والجمعيات اللي بتختص بالبيئة. وطبعا بشرفنا حضور الجميع، ورح يكون في معنا كمان أسرة قرية بدر حسون ووجهاء المنطقة. نعم. وكمان معنا وفد كبير من الإعلام والصحافة. طيب بدر حسون، يعني كل هيدي التحضيرات شو رح نشوف على الأرض؟ شو أهداف هيدا العرس السياحي، وكيف رح يكون يعني تقسيم فعاليات هيدا النهار؟ سميتوه بالعرس السياحي السبت القادم. صحيح، هو عرس سياحي لأنه في عنا فقرات بدها تتخلل هالنشاط. نعم. هيدا بداية تعريف للعرس. نعم. وتعريف عن المناسبة، عن قرية بدر حسون، جولة تعريفية بكل أقسامها. نعم. وجولة بمختبر القرية يلي هو دخلت منتجاته بأهم وأخذت شهادة الآيزو العالمية. نعم. ومن منظمة الصحة العالمية. هنادي اسمحي لي، من جولات القادمة نهار السبت بقرية بدر حسون رح نروح مع زميلتنا ناتاليا عيسى لجولة على أبرز المستجدات الإخبارية وموجز الساعة 10. شكرا ناتالي. نحن بدورنا نرجع للجولة اللي رح بتصير نهار السبت بقرية بدر حسون البيئية. كنا عم نحكي عدة أقسام، رح يكون البرنامج مقسم مثل ما ذكرتي مع الشخصيات والفعاليات والإعلاميين. أكيد. رح بتكون جولة داخل القرية. شو بعد بيتضمن هيدا أول جولة قلنا هي اللي هي بالمتحف، من بعدها المختبر يلي هو نال شهادة آيزو العالمية. نعم. وأهم الشهادات للجودة العالمية كمان من منظمة الصحة العالمية. كمان بيرجع عنا
تجربة لمنتجات قرية بدر حسون من الصابون كيف بيتقطع، وكمان تدليك ومساج للكتاف والإيدين، ومنتنشأ عطر. يعني هذا المنتج يغذي الروح ويغذي الجسد، يعني يؤكل لأنه هو كله معمول أورجانيك من الأعشاب الطبيعية من دون أي دخول مواد كيميكال. من بعدها بنرجع بنعمل جولة على الحقول اللي بنزرع فيها الأعشاب الطبيعية بطريقة ذاتية، وبنرجع ختامها رح يكون في الكلمة يلي هي رسالة عطرة من وصلها نحملها من داخل قرية بدر حسون لكل أنحاء العالم. كلمة معالي الوزير وديس كدنيان وزير السياحة، وكمان كلمة السيد بدر حسون. نعم. هون عم نشوف يعني مجموعة من الصور من داخل القرية وأقسامها. يعني إنتاج القرية اليوم تعدى قصة الصابون. أكيد. يعني صرنا عم نروح لقصص أكثر، لمستحضرات، لزيوت، لغيرها. يعني حطينا شوي بأجواء ما تنتج هذه القرية. أكيد، بس بعد بدي كمل شغلي إنه نهاية الحفل العرس رح يكون في تقديم درع تكريمي مصنع من محفور من الصابون ومكلل بخشب الأرز وورق الذهب لمعالي الوزير. هيدي رح تكون النهاية. المنتجات القرية بتتضمن صابون وزيوت عطرية وعطر كلها من الأورجانيك. وحتى تصدرت العالمية، يعني صارت بتتصدر تحت عنوان خان الصابون بدر حسون صنع في لبنان. هيدي ثقافة بيئية بنحملها نحن، هويتنا البيئية هي بالنهاية هوية لبنانية بيئية. هون عم نشوف كمان مزيد من الصور من داخل القرية. يعني حتى عنصر الإنارة لاعب دوره. يمكن بناء القرية طبعا يمكن العطر رح يكون هناك الطابع الكروي، التراث القديم. يعني حتى في عنا كمان ديوان القرية يلي هو بيعمل طريقة الأكل يلي هي بتحس حالك بعدك بالضيعة أو القرية القديمة، وكلها من خيرات الطبيعة. وكمان في شغلة مهمة إنه قرية بدر حسون العمال فيها كلهم نساء من أهل طرابلس والضيعة المجاورة، ويلي هي طبعا بتفيد اليد العاملة والاقتصاد يعني بتخلق فرص عمل كمان أكيد. لعدد طبعاً. من العائلات طبعاً. من خلال السيدات العاملات حتى السيدات بالقرية. بيقدروا يشتغلوا من هن وبيتهم، يعني مش كله ضمن القرية. كلمة أخيرة، يعني إذا بدك توجهي دعوة لكل الأشخاص، دعوة مفتوحة ولا أكيد. مقتصرة على من يعني وصلتهم الدعوة الخطية؟ لا، أنا من خلال برنامجكم بدي أوجه دعوة لكل المشاهدين أو كل من بحب أنه يحمل ويحمل أولاده هيدي الهدية اللي فيها عن جد تغذية للروح، واللي هي أورجانيك. نحن بدنا نبعد عن الكيميكال. فبنتمنى أنه يتوجهوا نهار السبت ليحتفلوا معنا على الساعة 10:30 بهيدا العرس البيئي وليتعرفوا على القرية ومنتجاتها. 10:30 صباحا رح تكون كل هالجولات. قد ايه وقت بيستغرق يعني هالعرس السياحة اللي سميتوه؟ يعني بعتقد بين الساعتين 3 تقريبا. هيني يعني جولة قبل الظهر هيك. صح. مشوار على منطقة الشمال، على راس مسقى تحديدا، على تستاهل. ما هيك؟ صحيح. يعطيكم ألف عافية. منحملك كمان تحياتنا للسيد بدر حسون ولابنه ولكل اللي عم بكفي من بعده المسيرة، وعم نشوف صبايا أجنبيات وملكات عم يجوا يتغنجوا بقرية بدر. هو معلم سياحي ومقصود من كل مشاهير العالم. فنانين أو مدارس، جمعيات، وزارات، صار معلم سياحي. يعطيكم ألف عافية ومبروك سلف لمزيد من الإنجازات بال2018. هنادي حجازي، أهلا وسهلا فيك حضرتك المستشارة الإعلامية لقرية بدر حسون البيئية. شكرا لحضورك معنا. شكرا لكم مشاهدينا. فاصل ومنتابع مع ضيوفنا لغاية الساعة 11:30.